كنت وحشتك، كنت وحشتيني، وكيفاش دوزتي نهارك. دابا انت عندك في حياتك فراغ كبير باغا تملئيه بانك تعرفي اخباره. هو ما عنده ما يبارطاجي معاك. دابا ما كايناش شي حاجة تفرح اللي غيبارطاجيها معاك. انت كضغطي عليه وهو ضاغط على راسو، وفي الاخر غنوليو في شي حاجة ما غتعجبك لا انت لا هو. صافي، راجلك مشى لاوروبا خدام على راسو، الله يسهل عليه. انت قال لك جلسي في الدار، جلسي في الدار. قال لك سيري تخدمي، سيري تخدمي. صافي، حيت وجهه النظر ديالي انا ماشي في هذا المشكل اللي عندك انت. صافي، وجهه النظر ديالي انا ما غيكونش مبني عليها مشكل ديال الراجل في اوروبا ولا كيعاملني ببرود. باش بغيتي يعاملك اختي؟ انا كنهضر معاك بحال خوك، جالسة معايا هنا وكنهضر معاك. اختي، راجلك في اوروبا باش بغيتي يعاملك مثلا؟ باش؟ والسيد العالم بالله. انت كتسناي ديري شي حاجه، سيري تريني، تعلمي شي حرفه، فهمتي؟ الا خلاك تخدمي سيري تخدمي. الا كنتي باقا كتقراي ولا عندك شي ديبلوم ولا هذا وتشاورتي معاه وقال لك OK وكانت الثقة بيناتكم، سير الله يسهل عليك. ما تبقايش انت باغا تعمري الفراغ ديالك في الحياة به. هو ما عنده ما يقول لك. جات النظر ديالي انا ما يسافرش، مجوج فين غادي؟ اسمح لي، الراجل اللي مجوج في المغرب واخا تاح ليه الفرصة ديال اوروبا يبقى حدا مرته. صافي، من الاخر، حيت هذه هي وجهه النظر ديالي اللي تقد انت يكون عندك فيها المشكل. خليتيه مشى وبلاتي وحكا الشتا غتصب، بلاتي يجي هذا العام، يجي العام، لا راه غديك معايا. يمشي تما يعرف شنو كاين ويقول لك لا ما غنديش، يولي طموحه لانه يجمع الفلوس ويدير projet في المغرب ويستقر فيه. وفي امتى غيجمع الفلوس؟ هو كيجمع الفلوس والعقار عندنا حنا هنا تشنشين، محل فيه 36 متر ولا داير 80 مليون، وانت جايب 100 مليون من اوروبا غتشري بها محل وتجلج. واش غادي دير فيها؟ دير فيه خبز الدار مثلا؟ اش غدير فيه؟ تكريه ب 4000 درهم، 80 مليون. حنا الناس كياخذوا محل 80 مليون كيكريو ب 4000 درهم، 5000 درهم. وتسطى انت 80 مليون انت جمعتيها انت، فهمتيني؟ التجارة ولات في امور اخرى. دابا راه بنادم خاصو يخدم عقله، خاصو يخدم عقله وغادي يلقى الحل. بنادم باقي عنده ديك الاستراتيجية ديال الزمان، نمشي نخدم نجمع 80 مليون تولي عندي 50 عام نشري دار، صافي تتم. تعرف لا مرا عاشت لا دراري عاشوا لا هو عاش. في الاخر كيموت كيفرقوا ليه فوق راسو، كيبيعوا الدار، يعطيو لهم السدوس ويمشيو هما. عيشوا مع ولادكم اللي قسم الله وسالينا. هادشي اللي عطاك الله عيش معاه، راه هما نهار يكبروا راه يعرفوا هما اش يديروا. اخوه خاوي عاد تلاحينا لشي حوايج مرضونا في حياتنا. بنادم خاصو يعرف اش كيدير غير بشويه. مني ب 20 عام عنده 60 كينتقدني ومبلي بالشراب ومصاحب. خليه يا اختي خليه، اش ديري ليه؟ 60 عام ولا هازو يبول منه ولا كيشوف لهيه. خليه يا اختي، صافي، الله يستر. اش بغا نديرو ليه حنا؟ وانت 60 عام حنا اش غنبدلو فيه حنا اختي؟ ها صافي خليه، صافي خليه، انك لن تهدي من حتى ندعيو ليه اختي نهديو. 60 عام في اختي، الله يهديك اختي، الله يرحم لكم الوالدين. هادشي راه مشاكل، والله الا مشاكل ومصيبه كحلة وخوا خاوي. 60 عام وانا عندي مجوج ومبلي بالشراب، حاله ما هي حاله اختي. الله يرضي عليك، نبكي انا، نبكي انا وياك، والله الا نبكي انا وياك. صافي خليه، الله يسهل عليه. تردي في هذاك 60 عام تجي تهضري معاه تيقول لك الشتا من هنا transport. صافي، الا لقيتي ما تقادي قادي، ما لقيتيش ما تقادي السايري. انا كنقول ولا شوفوا العيالات، نقول لكم واحد القضية: لقيتو ما تقادوا قادوا، واخا ماشي بيدكم، وانا عارف ماشي بيدكم انكم تقادوا. لقيتي ما تقادي قادي، ما لقيتيش السايري، ما قديتيش تسايري عطية اتساع. صافي، ثلاثة الحلول اللي كاينين، الحل الرابع على ما كاينش. يا كملي وسايري امورك وتمني الخير يا في ولادك يا في الجنة ان شاء الله، يا بعدي منه. الثالثة انك تقادي راه غتمشي في واحد الاتجاه غتبقى حياتك كاملة مفقوسه. طيت عليك، انا ماشي جواج هذا. ما فهمتكمش انا كيفاش كتزوجوا النهار الاول وانت بزاف على تاع 60 عام، بزاف بزاف. حتى بنادم كاع كيكون سمك حتى للدرجة السيفو. كنجيو حنا كنعايروا وحده كنقول لها وانتيا حتى واحد ما جا خطب فيك. هو سيري هاي كتلقاه كدير ما مجوجاش. ملي كتهضر معاها، كنهضر معاها انا 10، قلت لها شي ما غتزوجيش؟ قالت لي علاش ما تزوجش كمان؟ قلت لها حيت مخدمه عقلك مع الرجاله. هادشي اللي كتقولي فيه انتيا ما مسلكوش، ما مسلكنيش انا كراجل، فهمتيني؟ علاش هادشي فيه شي عيب؟ لا ما فيهش العيب، وراه العيب هو اللي ما كنقدوش حنا، المعقول هو اللي ما قديناش عليه حنا. كتصحابينا حنا ما قديناش على العيب؟ حنا راه واعرين في العيب، وراه المعقول اللي ما قديناش عليه صعاب. جيب وحده دابا جلسها في الدار ووفر لها الدار. اش ولاو كيقولوا باش كيبينوا على الفشل؟ وشي طبالات، شي عاقيسات هما تابعينهم في التطبال ديالهم، ولا كيقول لك انا ندير لك الدار والطوموبيل ونصرف عليك، شكون هي انت؟ وهادشي يقولوا رب العالمين، ما تقولوش لا هي، حيت رب العالمين اللي عطاه لك، رب العالمين اللي عطاك القوامة وفضلك بزاف الامور. هذيك الساعة شوف اش دير، فهمتيني؟ لا حقا حنا هذه اللي ورا دورك في الحياه، هو هذا دورك في الحياة كراجل، هو انك تكون قاد على المسؤوليه، والمسؤولية فيها زواج وفيها اولاد وفيها كذا وهذه وبزاف الحوايج. انت ما قادش، ما نديروا لك حنا؟ ولينا حنا كنعيبوا على العيالات اللي باغيين هادشي. شو الامور، شو ما ولينا مع من كنناقشوا بعدا، شوفوا مع من كنناقشوا حنا، شو الكارثة فين كاينه. كيناقشوا مع وحده باغا راجل، كيقول انت شكون؟ عرفتي لما كيقولوا انت شكون؟ هذيك اللي ما عندها لا عائلة لا خدمة لا والو. ما كانت العائلة في ظهرك، فهمتي، هذيك الساعة من حقك تطلبي الدار والطوموبيل. ملي كتكوني مسكينه دريويشه مقاتله مع الوقت، كيقول لك انت اش عندك باش انا، فهمتي؟ كيبداو يقارنك بحال، كيبدا يستفزك بحال ما هكا. علاش كنقول لكم؟ شنو نقول لكم؟ واحد القضية ونصيحة غتبقاو ترحموا عليها حياتكم كامله. نهار غتجبد كمال الباشا غتقولوا الله يرحم لي الوالدين. خدمي على راسك، صدق هذاك الشيء اللي بغينا، ما صدقش راك خارجه من العلاقة باقل الاضرار. خدمي على راسك، فكروا فيها مزيان. صدق هذاك الشيء اللي بغينا وتا هو راه مرا وبخدمتها وبامورها ومعاوناه على الزمان. ما صدقش راك خارجه باقل الاضرار. الله يسهل عليك اخويا، سير شوف شي وحده مسطيه بحالك. بابا كمال طلقتو، بقيناش حنا شفنا كنشوفوا راجل باغي يدير projet لمرتو، راجل باغي مرتو تقرا، ما بقيناش كنسمعوا هادشي، ما بقيناش كنسمعوه. دابا يلاه قولوا لي دابا نتوما في هذا العصر اللي ولاو فيه بزاف الامور كتخول لنا على اننا نكونوا متفتحين ونكونوا عندنا ارتباطات بزاف الحوايج، باقيين كنشوفوا راجل باغي يزيد مرتو، باغي يدير لها projet، باغي كذا، باغي كيشوفها في واحد البلاصه. كاين الترياب، كاين على اللي شاده من الفوق وباغي يهبطها لتحت. بابا كمال طليقته مازال كتصيفط ليه، هانت احنا داويين عليه باللي مازال كتبغيه وهو مخليها ومبلوكيها. انتي وطليقته ما ساويين والو، انتي وديك اللي طلق ما ساويين حتى حاجة. الله يسهل عليه، ربي بغى ليه جوج هبيلات حداه، راه خليه، ماش بغا نديرو ليه حنا؟ وحنا اش غندير؟ مثلا نقول نوصل واحد ال message، غنوصل واحد ال message مهم، حيت انا ما نحطش العبء كامل على دريه، على مراة اختارت واحد الانسان، فهمتي؟ الله يرحم لكم الاباء، كندوي ماشي كندوي على الاباء، ما كندويش على الامهات. تصاحبوا مع بناتكم وخليوكم اصدقاء لبناتكم، خليوكم اصدقاء لبناتكم، خليوكم اصدقاء، خليو بناتكم يحترموكم ماشي يخافوا منكم. بزاف ديال العقليات الذكورية خرجوا على عيالات. الدريه من صغرها وهي كتسمع ساهمها راجل، من صغرها وهي كتسمع غتزوج الله يرضي عليكم. الدريه راه ما بقاتش كتعرف تختار راجل، ولا تبغى تهرب من المشاكل اللي عايشه فيها من صغرها. الاباء ديالو الادوار ديالكم، هادشي راه كثر ومصيبه. ولينا حنا كنشوفوا وحده مجوجه بواحد فاشل، départ départ départ، مطلق فاشل، زادت حتى هي تزوجت به ولات المشكل في حياتها على انها الاخرى كتصيفط ليه، كتصيفط ليه. واش كذب عليك كذبه وتيقتيها؟ لا دابا بلاتي دابا داك الراجل اللي عندك كاين هو بوحدو في العالم. حنا راه كنفكروا راه الفرق بيناتنا في الجيب، راه ما كايناش شي حاجة اخرى. عندك كيصحاب لك راه كاين فرق ما بين الرجاله، كاين الفرق في الفلوس، الفلوس اللي كتخليك تتعامل، تخليك كيفاش انت ولات مرتي مشاركاني في المشكل ديال هذيك السيدة اللي انا عاجبها. في نظرك انت دابا هذا راجل يخليك بحال ما هكا، في نظرك انت زعما انا صعيب عليا على انا يقطع هضره مع وحده، صعيبة حتى للدرجة. رب العالي رب العالي.